سلام تخاتلتي مدبات ديبتيوب لومون مهرتنا زناقعتنا فيديوهات مبل سوسان سلسن كفال حيزركم مات يالله كتنات مدب قبلكم سنة مكتن حقها تبقي زري حلنا يكون مالتي حلنا أمنك مغناته سبسخ زي مدلاي قل سبع على فلتيتا حق بينا سدتبع حق خاز تبقي زري أنا نعم عاخسي أمين الساشي عند حريبته بزي صحف أي هاب كانوا نعف قليل مغناتي أمسات سلزلمتكي حجة أنا فرمي يبكي أهاب كان يبكي نعم عند بوليس خاصة سليل كان خاصة من أنا إيه يبكي بوليس كان تايد لك تبكي ورقات لبنات هيريني أنت ودي أنا أم تحت أمي هي كم جاء متى ما تمسكرن كان أنا ينفلت النبوة سيدي حلنا مالتي كاي مالتي أوش تخاذ الله سمعت ود سبسخ سيبلون يود حجي دارجا ود سبسخ سيبلون زي كنا حجي مسيز ولا سيستم كميجر كان خلاص أفليكا بواقو أم تنبر سلزمته وربع على ما بحرقات يعني بالمالتي أي بحكي دز بلا قاللص حنت قال على فيسبوك سئلن تأتيا اتتفقرن تفتون أفكاريا لايك جيرلات رايز حلف مساكين توم كم سب زكي توم زيت فل دما اب كومنت واو ويو كبلي وعلو إذا قلت دايزي بتعميات جرمن زخونت قال نشتيتي أب محبرة وميديا سئلنا تا بوست تخطب القلة سبقا ويفك أريا كومنت أي صحف فلاني لايك هيبهم ما يمزحلفو توم قالوا تودات جن واو بيوتيفول واو كتصبقي زخدان كتصبق تملك علكي ما عاد زحز النجار تايد مسلكم أبجزو أمسي نسبيتمكم زي بلوا مهانم ممسلتي عرفوا يتصرفنا حانت قال نسيت بعلت حدار مهانا ندحر تفلطوهنكم أمنا تخمنت يتصحفوا في الله بزعبات صباقي يتصحفوا لا بك أي ملكتكم ندحر جينا سنجل زلات خوينا يا أبو الدر تعدو نبوري تلا زي اللس بعلت حدار أفكار زلوا قال كم عينتكم أنت يتصحفوا كلكم أودات كتستخاخلوا أزلكم نجار مالتي مسحنت قال بإنترنت كتلالي خلكم سي بحدا معلتي شمكي فوتخي سلكخي عدخي وردخي سرحخي ادميخي وا هاي زخم بطياقي ما قالوا متاقي لكم تسرح لا ولا باسبورت عم توصلا ها لجنجناون قصتي بني هوي لما عندي شمعة فريد كايا بحرسهم من كعسرحة بحوري وقعا حدا قوم دالي قصل تسالي تقفع دحر عامت شماغل تلقف تايف اللت أكون أنقب حدا معتي تب وا تايم رقعبا عقل يدلي هو انتاي دي مسلك تمغنيات تاقال نسيت نفتو عمو أوشتنا تأتو حجي قلطيفنا نهنا هنقبرا ما وانينا هنقبرا سلندلني بخوم ايو مبر بحماق يكونن كمتي شلال لقولي بان لخبها لسمعه تفلطي ندحر قوسس يلكاوي ندحر زحيلكاسي كال سمص يبوغو بيلي وسدا سلازي كاون خندهني تبتب كلا يكونن حكاين ديرك ادم ابو كومنت عادقفكم وريني كمي عينة ولف ندحر زلو كأخاقن أمرعا خارتا هتصاوت تخل حسب مبلوو بزو حزبي ناتكا مرعا خصنبل ناتكا وراي كصنبل إلو موصيوسي تأكيبوس نسخاب تحت تاولاتيخا خارتا هتصاوت أب كمي عينة درجانا يولف هل خل سبزي ويس تناي مرعا تمالوسكو إلو خارتا هتصاوت زلو كني تيلنا زي نوري أنا قري إلن مجم way good guys وا تخنقدي شو قعدلكم مصا كعناس كي ناعات خج أغري ناش تحمي هو ما أزي أن بقلن حالفوا لن دنرئين بلوم صحبهم اللي خاري وام ناعات خج أغري ناش تحمي بلوم الرش مسنش قاني يوم وزي نعطيك أغرو مالتي زي قاني نابرهان برقرق أيح أغري ورك أما ورك أغري نعطيك ورك كوي زيكو ورك كوي تودكم دنا نانا شنو خامي دبل خويا أقرو أنا كو
ليش بصرجح منه ولا يولي وا اخلكي وي تاري اخلك زحفتي اخلكي ويلي تقوم مدري زي قدف قلي وا قرطا دحرك انت يجحم انت عبد تجحمي مالوات برحت زغون يرس جحمن بلنا وا انت نعمل اخبار تمسكن كنبلو بس اقول هيبو بس اقول ذهب كان ذبحني وا براب جحم بس يحب املاح رسي وين مثلا اذا مزنت قال كن زي نقدفو ኢና ታየም ጾ ሕጅነሽ ነሻብ ዝ ጉዳይ ዘእቱ ቆርጫጭ ኢሎምኒ ጸጉር ኸይነውሕኒ ኢሎምኒ ላ ጉዳይ ዘይተዓጹ ታየም ጾ ብዝ ጉዳይ ዚ ሲጭሕ ምን አይነሽ ነሽ ዘዘክርስ እንታይ ነይርዎ ታይ ማለት ጸውዒኻ ነገር በሃልዚ ማ ጣኒቆታይ ዝበለ ከሐስም ጽብቕት ምፍቃር ወትሩ ምጥርጣር መኖሜና አኽስ ከሐሰቢ አፍቃሪ ዲ አጃቢል ነይሩ ሰበይትኻ ዝተጋነነ መልክዕ ዘልዋን ተኮይኑ ካብ አፍቃሪ ናብ ዋርዳ ኢኻ ተሰጋገር ምክንያቱ ዝበዝሑ ደቂ ተባዕትዮ በዓይኖም ኣብ ሓደጋ ከም ዝወድቁ ጽቡቅ ጌርካ ስለትፈልጥ ማለት እዩ ብሰንካ ዓይኒ ልበይ እዳኣት ይብል ኸማን ካልእ ልቡ ዝተወደ ደራፊ ግን እተን ጽቡቃት ናልክን ትምካሓደቅ እንስዮ ብዙሕ ብመልክዕኽን ጠራራዕቲ ዘይበልክን ተመራጺ እዩ ምክንያቱ ደራሲ ብንያም ፍስሓጽን ኣብታ ልብሳሌን ትብል መጽሓፉ ከምዚ ኢሉ ነይሩ ጸቢቃ ዝተሸለመት እምበር ጸቢቃ ዝጸደቐት ሪና ይንፈልጥኒና ኢሉ ካልእ ኣበይ ከም ዘንበኳ ዘይዝክራ ምስላውን ከም ዝብል ካብ ውሽጣዊ ጽባቐ ደጋዊ ጽባቐ ዝኸብር ነይሩ እንተዝኸውን ካብ ስጋ በጊዕ ቆርበት በጊዕ ምኸበረ ነይሩ ትብል ዜርካ መልክዕ ብዓይን ጠማት እዩ ንምባል ንኻልእ ሰብ ዕምባባ ኮንክ ተተራእኽዮ ንኻልእ ሰብ ከዓ ካብ መንከሽከሽ ዝነጠረት ቦን ኮንክ ክትረአይ ትኽእል ኢኺ ትኽክል ጽባቐ ብዓይኒ ጠማት እዩ ዝሓሳብ ኣስሚረላ ኣለኹ ባራብዚ ናይ መወዳእታ ሓንቲ ደርፍላ እሞ እሳ ጋብዘኩም መደብና ክንዓፂና اي تدرب بجفريسه نعدنا بايفقي كان حدثه منفس كنتينا سلام وسلام امبار نلم عن زاد له مدب نزي مسل نيرو قال نجار كسيكم تزاناقعهم كتكون تسفنا جاوركو مدباتنا عند حرافة هم لايك سبسكرايب مقبرة يترسعوا أبقى علي بيستفعل عليه زعباتات ويتحسطات سام رغب سلام وسنين كلهم بزل لهم أطعموا